بسم الله الرحمن الرحيم وبه نستعين. إن شاء الله هنبدأ مع بعض جزء جديد هنتكلم فيه عن موضوع الإيفنت. إيه الإيفنت؟ اللي هو الأحداث اللي ممكن تحصل على اليو أي بتاعك. تعالى كده نعمل حاجة بسيطة أوي. نبتدي الإيفنتات الأول. موضوع البوتوم، أنا طبعا البوتوم أقدر أعمل عليه 2 إيفنت أساسيين. أول إيفنت اللي هو الأكشن، وده إحنا جربناه أكتر من مرة، اللي أنا بنافيجيت من شاشة للتانية. تمام. وعندي حاجة اسمها أكشن ليسنر، اللي هي كانت متمثلة في مثلا عملية كوميت، عملية فولهات، النيكست، الفيرست، البريفيوس. يعني بص، لو وقفنا مثلا على النيكست أو على البريفيوس أو على أي حاجة هنا، ده أوريدي في حاجة اسمها أكشن ليسنر، يعني أكشن بيتم وأنا واقف على البيج. طب تعالى ناخد مثال تاني كويس أوي. افرض اللي أنت عايز تعمل التاني، يعني عايز أخلي بوتوم يعمل الحاجتين، يعمل أكشن ويعمل أكشن ليسنر في نفس الوقت. تعالى نعمل بيج فاضية كده. والبيج دي حط فيها بوتوم صغير، وهاجي هنا على الفيسز كونفيج، وهعمل نافيجيشن ما بين التو بيجز. بس مش محتاج حاجة في داتا كنترول. البيج دي والبيج الثانية، واعمل لي كنترول فلو كيس ما بين البيج دي والبيج الثانية. سميه أي حاجة بقى. طيب، يبقى أنا هنا عامل نافيجيشن ما بين البيج دي والبيج التانية، والأوتكم بتاعها إي. كل اللي أنا هعمله هاجي هنا على البيج الأولى، وأجي على البوتوم اللي اسمه شو ده، وأخليه يعمل أكشن وأكشن ليسنر في نفس الوقت. فتعالى كده، أسهل طريقة أعملها، هعمل هنا بايندينج ودي إف كنترول، وأقول له هنا ده خليه يعمل كومنت. لو بصينا على البوتوم ده في الأكشن ليسنر بتاعه، هتلاقيه إن هو فعلا بقى بيعمل عملية كومنت. طب التكست بتاعته اتغيرت، عادي أغيرها لتكست. شو، طب ده كده هو بيعمل أكشن ليسنر. طب عايز أخليه كمان يعمل أكشن، عادي، موضوع بسيط، والأكشن بتاعه إيه. طيب يبقى إذا دلوقتي هو البوتوم ده هيعمل تو إيفنت. أول حاجة هيعمل الأكشن ليسنر بتاعه اللي بيتنفذ الأول، هو الأكشن ليسنر، وبعد كده ينفذ الأكشن اللي هو هينافيجيت من شاشة لشاشة. تعالى كده فعليا نعمل رن للبيج دي. طب ده لأن ده حاجة كود بسيط، مش فاليو هيبتدي يعني مش هيأكسس مثلا على حاجة تانية موجودة عندي، تكست فيلد يقرا منه أو يغير الفاليو بتاعته أو يعمل فيه أي حاجة. تمام. أو اوريدي يهولد فاليو، وليكن مثلا في جافا كلاس، يعني حاجة أكشن بسيط، فمش محتاج إن أنا أفتح له بين أو أعمل له جافا كلاس. فبعد ما دي ترن ونشوف في التأثير بتاعها، تعال نشوف ازاي اوريدي لما اضغط على بوتون مثلا اقرا فاليو من مثلا من تكست فيلد معين، اخليه ديسيبل او انيبل، وابتدي اشوف بعض الايفنتات الخاصه بالبوتوم، ازاي نتصرف فيها من ناحيه البي او من ناحيه المانج بين تحديدا. يعني الصفحة بالفعل رنت، وزي ما انتم شايفين كده اوريدي الشو، لأن هي عليها ايفنت معين اللي هي بتكمل، فلازم يحصل أي تغيير أو أي تعديل عشان تحس وتعمل عملية كومنت. يعني مثلا تعالى هنا اكتب النيم اي، وروح لفيلد تاني نيكست، وارجع هنا تاني فيرست اي موجود. ساعتها اقدر لو ضغطت على الشو يحس فعلا بالتعديل اللي حصل. وده احنا طبعا شفناه قبل كده من موضوع البشر تريجر. نظبطها ازاي. يا اما اختيار بسيط جدا هوريلك في البروبرتي بتاعة البوتون. لو دوست شو دلوقتي هيعمل فعلا كوميت، دي اول خطوة. تاني خطوة هيروح ينافيجيت على الشاشة دي. طب ايه دليل ان هو عمل كوميت؟ موضوع بسيط اهو. تعالوا كده نعمل رن تاني.
هتلاقيه بالفعل اهو الموظف اتعدل اسمه لاي اي، في نفس الوقت اوريدي اتعمل الكوميت خلاص المرة اللي فاتت. طيب تعالى نشوف حاجة تانية بقى، يعني تعالى نقف على الشو ده. أولا حتة الديسيبل دي أنت عايز تشيلها، عندك هنا في حاجة اسمها ديسيبل من البيهيفير أهي. يعني حاجة اسمها disabled المفروض إن هي بتكون by default enable، لا أنت شيل دي كده خلاص، هي already بقت default كده، البوتوم هيفضل فعال على طول. فدي بس حتة الديسيبل إزاي تتعامل معاها. طب الحاجة التانية اللي أنا عايز أتكلم فيها اللي هو بقى موضوع إزاي أعمل أكشن أو أكشن listener ويكون مربوط بفين already بجافا كلاس. طيب عندي هنا ده الأكشن، خليه إي زي ما هو، مفيش مشكلة، مش محتاج ان هو ينافيجيت على كونديشن معين واعمل اف ستيتمنت وخلافه. بس تعالى هنا ندخل على الاكشن ليسنر ونبتدي بقى نعمل تغيير بسيط. هاجي هنا في الاكشن ليسنر عشان اربط ده ببينا، باجي هنا واقول له هنا انا محتاجه اديت. تأديت هنا بيقول لك تحب تربطه ببين، هقول له اه. طب في بين عندك؟ لا ما عنديش. طب اعمل بين، ماشي هعمل بين. اسمها ايه البين بتاعتي؟ اسمها ماي بين. هنا البينا زي ما احنا شايفين اسمها ماي بين، والكلاس نفسه اسمه ماي بين. السكوب بتاعها على مستوى الريكوست، هقول له اوكي. طب ايه الميثود اسمها ايه؟ اسمها اي حاجه، كنترول مثلا. هقول له اوكي. هلاقي هنا دلوقتي ماي بين دي بالفعل بقت موجوده، وجواها كمان الميثود اللي اسمها كنترول اصبحت متاحه. طب انت عايز تعمل ايه؟ انت عايز والله كنترول مثلا اي حاجه، تعالى كنترول اللاست نيم او اي فيلد يعني. تعالى هنا على حاجه زي مثلا اللاست نيم او الفيرست نيم دي، تعالى الفيرست نيم وخلاص. عايز اخلي الفيرست نيم دي يبقى ليه اكسس عليها من لينا، ليك اكسس بس مش بتعمل اكشن ولا ايفنت معين. اه بالظبط، انا عايز بس اكسس عليه هي على البروبرتيز بتاعتها. فتمام، هتيجي هنا على حاجه اسمها ادفانسد، ومن ادفانسد هنا تقول لي والله بايندينج، يعني حط لي دي، اربط لي دي في البينا. فهتيجي هنا تقول لي هنا edit في البينا اللي اسمها ماي بين، والبروبرتي بتاعتها اسمها اف نيم، واقول له اوكي واوكي تاني. طيب تعالى بقى نقول أول حاجة عايزين نعملها إيه، مثلا حاجة بسيطة أوي. تعالى نيجي هنا نقول له والله في الميثود دي أنا عندي طبعا دي اسمها اف نيم أهي، سي دي البروبرتي اللي أنا عاملها اسمها اف نيم، اللي هي بيقول لي private rich text اسمها اف نيم. هقول له هنا الاف نيم دوت get value، هات لي الفاليو اللي موجودة في البتاع دي، في النيم دي. بس كده تمام. طيب الفاليو دي هتحطها فين؟ هحطها في string، أو خليها على طول اس او في بدل ما نقعد نعمل variable ونعمل كل الحاجات اللي أنا يعني variable وبعد كده أطبع قيمة ال variable دي، لا مفيش داعي. هاخد على طول دي وأطبعها. سيف الكلام ده، وتعالى هنا بمنتهى البساطة
على البيج ورن. حاجة تانية بقى بسيطة كده، انت عايز البيج الفيرست نيم ده يجيت الفاليو بتاعه لما يدوس على البوتون، يعني عايز في تأثير معين يجي لما يدوس على البوتون ده. تمام. او خليها احسن نشوفها في موضوع يعني التأثير دي ان هي خليها لما تخليها ديسيبل مثلا او تخليها ريد اونلي. طيب تمام، تعالى رن كده. وتعالى امسح لي اللوج عشان بس كتير، عشان يبان التأثير الحاجة اللي انت عاملها. طب الفيرست نيم هنا مكتوب فيها ايه؟ او مجرد ما تعمل شو وعمل النافيجيت، بصوا طبع لي هنا الايه اللاست نيم او الفيرست نيم اللي كان موجود اللي هو او. فانا هنا قدرت فعلا من البوتوم ده اكسس على الفاليو اي كومبوننت موجوده على الشاشه. تمام. طب اقدر اعمل ايه تاني؟ لا، تقدر تعمل حاجات كتير قوي. تعالى هنا على الفينا دي تاني. خلاص، مش عايز اعمل دي. انا عايز اقول له والله انا هخلي البروبرتي وليكن اللي هي اسمها ريد اونلي بتاعتها بتكون. فهقول له هنا اف نيم دوت set. كده انت عندك كل البروبرتي بقى. set مثلا read only ايه ظهرت وبيطلع لي ان هي ايه بوليان، وعندك الريندر بتاعتها. ريندر اصلا ان هي تبقى موجوده ولا مش موجوده من الاساس. تمام. وعندك الديسيبل وعندك كل البروبرتي بتاعت الكومبوننت دي. يعني كل البروبرتي انسبكتور الخاصه بالانبوت تكست ده اصبحت موجوده عندك. فتعالى مثلا عن حاجه زي read only خليها true. عشان ده اوريدي يعني لما تدوس على البوتوم الفيرست نيم ده يتأثر. البوتوم ده ليه اي دي. فاكرين موضوع البارشر تريجر؟ الاي دي بتاعه اهو اسمه ايه؟ بي 5. فهقعد اجي هنا على الاف نيم ده، واجي هنا انزل على حاجه اسمها بارشر تريجر. هي انا هنا بالبروبرتي خليت الريد اونلي بتاعته هتبقى بترو لما اضغط على البوتوم. تمام. واجي هنا على البارشر تريجر اقول له والله انت هتبارشر مع البي 5 وسيف. يعني ايه هبارشر مع البي 5؟ يعني هتتأثر بالبي 5. اعمل رن كده. هنا enable والدنيا تمام، واقدر اكتب فيه واعمل فيه كل اللي انا عايزه. الفيرست نيم واللاست نيم وهو كله زي الفل ومفيش اي مشاكل خالص. اضغط كده على نشوف. المشكلة ان هو بينافيجيت. طب وقف النافيجيت معلش. يعني تعال هنا على الشو دي، وقف لي النافيجيشن. يعني هنيجي على الاكشن هنا، بدل ما هو نسيبه زي ما هو يبقى واقف مكانه. واعمل رن تاني. تمام اهي enable، واقدر اعدل ومفيش اي مشاكل خالص اهو. واقدر اعمل اللي انا عايزه. بص مجرد ما تدوس على الشو يتحول لريد اونلي. مفيش اديت فيه زي ما احنا شايفين. تمام. عايز بقى تتحكم في الريد اونلي، في الديسيبل بتاعه، في الريندر ان هو اصلا يظهر او يختفي براحتك. عندك كل البروبرتي انسبكتور اللي متاحه هنا للفيرست نيم دي. انت ماسكها اقعد بقى عدل فيها زي ما انت عايز. كل اللي عايز تشينج الفونت سايز بتاعه، اعمل كل اللي انت محتاجه. تمام. فدي فكرة الايفنتات كده بشكل بسيط اللي هي على هنوقف الفيديو ده لحد كده، وان شاء الله الفيديو الجاي نشوف بعض الايفنتات الخاصة بالانبوت تكست. السلام عليكم ورحمة الله.